أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربي البردنا تبارك الذي ألقنا مربا ضيبي سورة مرجية سورتنا سورة المزمل مكي الزمل آيات بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطويلا إن لك في النار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهينا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وكيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان معدوما مفعولا إن هذه سفن مربا تبغي تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا